أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعلى عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أورده البلايا ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أورده البلايا ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أورده البلايا ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أورده البلايا ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول ظالم وعليه بعد من التسويف أورده البلايا ومعتبة بابك غير جود فها هو واقف يرجو العطايا عبيدك من شتات في شتات أتاك وأنت تخبر بالنوايا جهول